في وحشة الغابة المظلمة وبين صخور منحدرات الموت، كان لونا روبرا يتسلل بخفة قاتلة حتى بلغ عمق الغابة. قفز بصمت واختبأ فوق إحدى الأشجار. سكون وترقب، أذناه تلتقطان همسات بعيدة، مخلوقات تقترب. شد قبضته على مقبض سيفه واستعد، لكن همس صوت فولفا في قلبه: لا تتسرع، كن هادئا، اتفقنا ألا تكون طائشا. ارتخت يده، لكن عينيه بقيتا يقظتين. اقتربت الأصوات أكثر. قال أحد المخلوقات: أشم رائحة غريبة. ثم تابع: تشبه رائحة البشر، لكن فيها شيء مختلف. أجابه الآخر: لا بد أن أحدهم ضل طريقه وبقي هنا. ثم قال بجشع: أسرعوا لنبحث عنه، من يمسك به سينال جائزة من سيدنا. واندفعوا واختفوا بين الظلال. بقي لونا روبرا ساكنا كظل فوق غصن. مرت لحظات ثقيلة، ثم مر اثنان. عيناه التقطتهما. همست فولفا: استعد، لا أحد غيرهما بالجوار. شد جسده وتحول إلى صاعقة صامتة، وفي اللحظة التي وصلا فيها تحت الشجرة انقض. ضربة واحدة قطعت رأس الأول، وقبل أن يستوعب الثاني غرس لونا روبرا سيفه في جسده. تراجع المخلوق يمسك بطنه، وقال بصوت متقطع: مستحيل، كيف لجرح أن يقتلني؟ ثم سقط، مات. اقترب لونا روبرا وقطع رأسه. حمل الرأسين وقفز بهما إلى أعلى الشجرة، أخفاهما بين الأغصان، ثم تحرك بصمت وانتقل إلى شجرة أبعد. اختبأ من جديد وعاد ينتظر فريسة أخرى. واصل لونا روبرا صيده بحذر، بدقة، كشبح ينتقل بين الأشجار واحدة تلو الأخرى. سقطت فرائسه حتى بدأ الفجر يقترب، وعادت المخلوقات تبحث عن رفاقها، عن الرؤوس التي اختفت. أما هو فكان قد جمعها، 7 رؤوس. نظر حوله يبحث عن شيء يحملها فيه،
فوجد قطعة قماش مهترئة، شدها، عقدها بإحكام، ووضع الرؤوس بداخلها، ثم جرها خلفه عائدا نحو الكهف. داخل الكهف كانت إيلاريا وسول تنتظرانه بقلق. فتح الباب، دخل. قالت إيلاريا بسرعة: لقد قلقنا عليك. أجابها بهدوء: لا تقلقي. ثم ألقى ما يحمله. انفتحت العقدة وسقطت الرؤوس. صرخت إيلاريا وتراجعت للخلف. أما سول فبقيت تنظر إليه، قلق ممزوج بشيء آخر، وقالت: كما توقعت، أنت خطير. ثم ضيقت عينيها: لكن كيف ماتوا؟ أليسوا خالدين؟ هل استخدمت شيئا كالماء؟ قال بهدوء: لا أحمل إلا سيفي. ثم أشهره، وفي لحظة تراجعتا معا. صرخت سول: أيها الأحمق، ألم أقل لك لا تشهر هذا السيف أمامنا؟ أعاده فورا إلى غمده. تقدمت إيلاريا قليلا وقالت: يبدو أن السر في سيفه. ثم نظرت إليه: أو فيه، إما أن يكون السر في السيف أو في الفتى نفسه. قالت سول: أو في كليهما. ثم أضافت بجدية: لكن بات مؤكدا أن من يتلقى ضربة من هذا السيف يموت. سألت إيلاريا: هل كانت ضرباتك قاتلة؟ أجاب: لا. ثم قالت بهدوء مرعب: إذن؟ فقال: أحدهم مات بمجرد خدش. تبادلتا النظرات. قالت سول بقلق: عليك أن تحذر، لو خدش هذا السيف إحدانا ستموت فورا. تقدمت إيلاريا نحوه وقالت بلطف: تعال، نم قليلا، ارتح. هز رأسه: لا، يجب أن أعود إلى القبيلة. قال: لا يجب أن يقلقوا علي. قالت بحزم هادئ: نم قليلا ثم اذهب. ثم أمسكت به وأجلسته، وجعلت رأسه يستقر في حضنها، ومع الإرهاق استسلم وغفى. بينما كانت سول قد نهضت بهدوء وتوجهت نحو الباب الجانبي لغرفتها واختفت خلفه. مرت ساعات واستفاق لونا ربرا. نهض ببطء وحمل الرؤوس داخل الرداء الممزق، ثم خرج متجها نحو أقرب نقطة، قبيلة الهمج. داخل مبنى الاجتماعات كان أوبافيمي جالسا وحوله القادة. دخل لونا ربرا بهدوء. توقفت الأحاديث. نظر إليه أوبافيمي وقال: ماذا تحمل أيها الفتى؟ ثم أضاف بنبرة ساخرة: هل اصطدت شيئا؟ أجابه بهدوء ثابت: نعم. ثم قال: أتيت لأشكرك على إعطاء عاج الثريا. تبادل القادة النظرات، ثم فتح الكيس وقلبه، فسقط رأسان تحت قدمي أوبافيمي. اتسعت عيناه وقال بصدمة: ما هذا؟ قال لونا ربرا: اصطدتهم. ثم أضاف ببرود: لأثبت لك أن قرارك لم يكن خاطئا. وأدار ظهره ومضى. صح أوبافيمي: إلى أين أيها الصبي؟ تعال، أخبرني ماذا فعلت. أجاب دون أن يلتفت: لدي عمل. ثم قال: هناك ديون يجب سدادها. وخرج. ساد الصمت. نظر كاريم إلى أوبافيمي وقال: لا تقل لي إنها رؤوس لتلك المخلوقات. لم يجب فورا. ثم قال أوبافيمي بصوت منخفض: هذا الفتى فيه من الغرابة أكثر من والده. ثم أضاف: لأول مرة أشعر بالعجز. صبي يفعل ما لم نفعله. تدخل كوبا وقال بهدوء: أنت قائد يا أوبافيمي، والقائد لا يخاطر بنفسه في أمور لا معنى لها. لكن نظرات أوبافيمي كانت تقول عكس ذلك تماما. وصل لونا ربرا طريقه حتى بلغ قبيلة القمر، وقبل أن يصل إلى القصر كانت فولفا وإلفا بانتظاره. قالت إلفا بحدة:
أين كنت البارحة أيها الشقي؟ فالاريك غاضب منك وقال إنه لن يدربك مجددا. ثم ضيقت عينيها: وماذا تحمل؟ لكن فولفا تقدمت خطوة حدقت فيه بعينيها التي لا ترى فيهما، ولكن ببصيرتها حدقت بعمق وقالت بهدوء: اقترب يا لونر، يا لونر فال أوبرا. سكتت لحظة ثم همست: أشم رائحة جدتي. وامتلأت عيناها بالدموع. نظر إليها لونر أوبرا وقال بهدوء: كما توقعت، ستعرفين. ثم أضاف: سأرى فينرير وأعود لأحدثك يا جدتي. ومضى داخل القاعة. دخل، وما إن رآه فالاريك نهض غاضبا وقال: تستحق الضرب أيها المتعجرف، هل أصبح تدريبي لا يعنيك؟ لكن قبل أن يصل إليه أخرج لونر أوبرا رأسين من الكيس وألقاهما، واحد نحو فالاريك والآخر أمام فينرير. في لحظة عم الذعر القاعة، تراجع البعض وارتفعت الهمسات: هذه رؤوس، هل قتل أحدا؟ لكن نظرات فينرير تجمدت وانعقد حاجباه وقال ببرود حاد: ألن تكف عن حماقاتك؟ رفع لونر أوبرا نظره إليه وقال: لم آت للنقاش. ثم تابع: أتيت لأخبرك أن إكليل القمر الذي أعطيتني إياه قد نجح. صمت ثقيل، ثم أدار ظهره وقال: سأذهب إلى الجدة. ومضى نحو فولفا ليقص عليها ما حدث. مرت ساعة وكان لونر أوبرا قد بلغ قبيلة الشمس. الأجواء مشحونة، والحرس ما إن رأوه قالوا بسرعة: راغنر يبحث عنك. لم يتوقف ومضى مباشرة داخل القاعة. كان راغنر غاضبا وسول تحاول تهدئته: ما بك؟ خرجت لبرهة وعدت غاضبا، وعلى العرش ذلك الصبي الذي انتحل شخصية الملك. وفي تلك اللحظة دخل لونر أوبرا. التفت راغنر نحوه فورا وقال بحدة: أين كنت؟ هل الأصدقاء بخير؟ أجابه بهدوء مستفز: نعم، صديقك فينرير بخير، وصديقك أوبافيمي كذلك. انفجر راغنر غضبا وزأر: أتسخر مني أيها الوغد؟ واندفع نحوه وأمسكه من عنقه ورفعه عن الأرض وقال: أنت تعلم عمن أسأل. اختنق صوته قليلا ثم قال بسخرية: تقصد الأحبة وليس الأصدقاء. نعم، هم بخير. في تلك اللحظة انفلت الكيس من يده، سقط وتدحرج رأس إلى الخارج. تجمد راغنر لحظة ثم نظر إليه باستغراب: ما هذا؟ ألقاه أرضا وانحنى وحمل الرأس. نظر إليه بتمعن ثم قال: تذهب إلى الغابة ليلا إذن. صرخت سول: لماذا لم تتعلم؟ ألم تكفك المرة الماضية؟ ستموت إن بقيت تتصرف بطيش. قال راغنر دون أن ينظر إليها: لا يهمني إن مت، لكن لن أسمح أن تؤذي الأصدقاء بسببك. قال لونر أوبرا ببرود: بالمناسبة هم يرسلون لك أشواقهم. في لحظة تبدل وجه راغنر، خمد غضبه وأصبح كحمل وديع. استغل لونر أوبرا ذلك وقال: على أي حال أتيت لأريك فائدة تاج الشمس الذي أعطيتني إياه. ثم استدار وخرج، حمل الكيس معه وترك الرأس عند راغنر. في الخارج وقف وسط الساحة وصاح: اجتمعوا. تجمع الناس فضوليين ومتوترين. فتح الكيس وأخرج رأسا ثم ألقاه أمامهم وقال بصوت عال: هذا ما اصطدته لكم. ثم أضاف: ولن أتوقف. أخذ الرأس الأخير الذي بقي ومضى، وقال وهو يبتعد: أنا ذاهب إلى الموقر فاروس. واختفى تاركا خلفه صمتا ثقيلا وذهولا لا يوصف. وصل لونر أوبرا إلى الموقر فاروس، وكان يحمل الرأس الأخير.
ما إن رآه فاروس صمت. تقدم ببطء، أخذ الرأس وتفحصه بعين دقيقة، ثم قال: كيف قتلته؟ أجاب لونا ربرا بهدوء: لم يكن وحده، كانوا 7. وزعت رؤوسهم على بقية القبائل. رفع فاروس نظره إليه وقال بحدة: سألتك كيف قتلته، لم أسألك عن العدد. قال لونا ربرا: بعضهم قطعت رؤوسهم، بعضهم طعنته. ثم أضاف بصوت منخفض: وبعضهم مات بخدش. سكت فاروس لحظة ثم قال: إذن الأمر ليس مصادفة، هناك سر. ثم نظر إلى سيفه: لكن سيفك يشبه سيف راغنر، وسيف راغنر لم يقتل أحدا منهم من قبل. ضاقت عيناه وقال: الأمر غريب. اسمع يا فتى، لن أنهاك عما تفعل لأنك لن تنفذ ما أقول. لقد ورثت العناد من والدتك، وأنا أعلم ممن ورثت هي العناد. صمت لحظة ثم قال: في المرة القادمة احمل سيفين، وإن أتيحت لك الفرصة اطعنه أولا بالسيف العادي، فإن لم يمت اقتله بسيفك. يجب أن نعلم السر فيك أم في السيف. ثم أضاف: والآن تعال معي، عليك أن تكمل دروسك في التكتيكات العسكرية. يجب أن تكون ملما بكل العلوم وتتخصص في هذا المجال. قال لونا ربرا: لدي اقتراح أيها الموقر. نظر إليه: تفضل. قال: ليس كل شخص لديه قابلية لتعلم التكتيكات، لكل إنسان موهبة. ثم تابع: لماذا لا تأخذ 3 من كل قبيلة وأنا العاشر، وندرس عندك ونختارهم حسب ميولهم، من لديه شغف بهذا العلم نجلبه. سكت فاروس لحظة ثم قال: ومن قال لك أنه ليس لدي تلاميذ؟ إنهم من صبية وصبيات القلعة. قال لونا ربرا: لكنهم لا يخرجون خارجها، ومن خبر القتال ليس كمن لم يخبره. تأمل فاروس ثم قال: لأول مرة تقول شيئا يستحق الاستماع، فيه حكمة. ثم أضاف: حسنا، سأترك لك مهمة الاختيار. اذهب وادرس الأمر جيدا، واحتكم لعقلك لا لقلبك. ابتسم لونا ربرا ابتسامة خفيفة وقال: من أنقذني في الغابة في الليلة الماضية كان قلبي لا عقلي. ثم استدار وخرج. بقي فاروس ينظر إليه بعين متفحصة وتمتم: هذا الصبي يخفي أسرارا عني، لقد تغير وفي الأمر سر. في الطريق كان لونا ربرا يسير ويهمس: نعم، أسمعك يا جدتي، نفذت كل ما قلته، اقترحت الأمر، فماذا الآن؟ جاءه صوت فولفا من داخله: الآن اذهب واختر تلاميذك، سيكونون عونك في معاركك القادمة. ثم همست: وسأدلك على من سيكون مخطط جيشك. توقف لحظة فأكملت: يجب أن تبدأ ببناء ركائز جيشك من الآن. ابتسم ومضى يحمل في عينيه حلم جيش سيقوده يوما. ننتقل بالأحداث إلى الجبال الملعونة، حيث وصل لونار وغلوريا وكيرما إلى مشارف جبال غيلان القمر. توقفت كيرما وقالت: سأنتظر قدومكما. أجابها لونار بثقة: بكل تأكيد، ومضت. بينما دخل لونار وغلوريا أراضي الغيلان القمرية، سلكا الممر الذي وصفته لهما كيرما عن الممر المؤدي إلى المملكة. وفجأة ظهروا مجموعة من غيلان القمر أمامهما مباشرة. أشهر أحدهم سلاحه وقال بحدة: بشر في جبالنا؟ تقدم لونار خطوة وقال بهدوء: لسنا أعداء، نحن ضيوف عند أميرتكم سيفا. ضحك أحدهم بسخرية: أتسخر منا أيها البشري؟
رد لونر ببرود: لا مانع لدي من قتالكم. ثم أضاف: لكن لا تنسوا أنني أخبرتكم أننا مدعوون من قبل أميرتكم. لحظة توتر، ثم وصل غول آخر قال: ما هذه الضجة؟ لكن ما إن وقعت عيناه عليهما توقف، ثم قال: أهذان أنتما؟ نظر إلى البقية وقال بحزم: أغمدوا سيوفكم، إنهما ضيفا الأميرة. في لحظة اختفى التوتر وأغمدت الأسلحة. تقدم الغول وقال: تفضلا معي، ومضى. تبعه لونر وغلوريا، أما البقية فبقوا مكانهم ينظرون باستغراب. قال أحدهم: هل بلغ بنا الحال أن نستقبل البشر في جبالنا؟ رد آخر: ألم تلاحظ؟ الرجل قمري. قال الأول بازدراء: وإن كان قمريا يبقى بشريا. ثم أضاف بقلق: أتريدون أن تصل اللعنة إلى جبالنا؟ نحن نتضور جوعا بدونها، فكيف إن حلت بنا؟ ثم قال ثالث ببرود: اذهب وقدم اعتراضك للأميرة سيفا أو لزوجها الأمير فالون. ارتبك الأول ثم قال: أتريد أن يقطع لساني؟ لو أزعج أحدهم زوجته سيقطع رأسه. ثم تابع: أنسيت ما حدث البارحة؟ كاد أن يقتل حرسها لأنهم لم يكونوا معها عندما هاجمها الجبليون، لولا أنها تدخلت وتشفعت لهم. ساد الصمت لحظة، ثم قال أحدهم: هيا لنذهب، لعلنا نجد شيئا نصطاده. وانصرفوا، بينما كان الضيفان في طريقهما إلى قلب المملكة. وصل لونر وغلوريا ومعهما الغول إلى مملكة غيلان القمر، سور هائل منحوت في قلب الجبال، بوابة عملاقة على هيئة غول، وجهه كالقمر بقرنين بارزتين، وفي يده سلاحه المميز المطرد، رمح لكن رأسه كسيف متعرج. تقدم الغول وصاح: افتحوا البوابة. اهتزت الجبال وانفتحت البوابة. دخلوا داخل المدينة. خطواتهم ترددت بين الصخور والعيون، تتجه نحوهم كل عيون الناس. بشر داخل المدينة لأول مرة. همسات تتزايد، دهشة وعدم تصديق، لكنهم واصلوا المسير حتى بلغوا القصر القمري. كان الخبر قد سبقهم، وخرجت سيفا مسرعة، وحالما رأت غلوريا عانقتها رغم يدها المربوطة، وابتسمت وقالت بلطف: كيف حالك يا غلوريا اللطيفة؟ ثم نظرت نحو لونر وقالت: قبل أن أراك تقاتل لم أكن لأتوقع عودتكما من جبال الهلاك، لكن بعدما رأيت منك كنت واثقة أنك ستعود. ثم أشارت: تفضلا. ودخلوا. خلفهم تجمع الناس ينظرون بذهول. أميرتهم تستقبل بشرا بهذا الترحيب. داخل القصر كان الأمير فالون يجلس على عرشه وهو زوجها، لكن ما إن رآها نهض وتقدم، مد يده نحو لونر وقال: أنت أول بشري أصافحه. أمسك لونر يده وقال بهدوء: وأنا صافحت غولا قبلك. ثم أضاف: وكان أضخم منك بكثير. ابتسم فالون وقال: إذن ما قالته سيفا لم يكن مزاحا، أنت صديق نورغالد. وتابع باهتمام: تعال حدثني كيف اكتسبت صداقته. ثم التفت إلى غلوريا وقال: أخبرتني زوجتي عنك، عن لطفك وعن رغبتك بالدفاع عنها أمام الغيلان الهمج. ثم ابتسم: رغم نعومتك شجاعتك تستحق الثناء. وأشار بيده: تفضلا اجلسا. فجلسوا جميعا في قاعة بدأ فيها شيء جديد وحكاية جديدة. وضع الطعام أمامهما، أرانب مشوية. جلسوا حول المائدة، لكن الصمت كان أثقل من الجوع. قال فالون: اعذرونا على ضيافتنا غير اللائقة. ثم أضاف بنبرة خافتة:
منذ أسبوع لم نصطد أي أيل، وأشار إلى الطعام. حتى هذه الأرانب ليست صيدا، بل تمت تربيتها مؤخرا. رفع لونر نظره إليه وقال بهدوء: ألا يخبرك هذا بشيء؟ ثم أضاف: إن عليكم تغيير أسلوب معيشتكم، أن تكونوا منتجين لا مستهلكين. تجهم فالون: وماذا تقصد؟ قال لونر: بدل أن تعتمدوا على الصيد، لماذا لا تربون الحيوانات وتجعلونها تتكاثر لديكم؟ هز فالون رأسه: إنها برية ولا تقترب من أحد. تدخلت غلوريا: كل الحيوانات كانت كذلك، لكن البشر روضوها وجعلوها أليفة. ابتسم فالون بسخرية خفيفة: لأن البشر أجسادهم ناعمة فتألفهم الحيوانات. نظر إليه لونر بحدة: ولماذا تعتبرون أنفسكم مختلفين عن البشر؟ ما الفرق بيننا إلا بالحجم؟ ثم أضاف بنبرة صارمة: أما فكرة اللعنات فليست سوى سم زرعه كهنة المعبد في عقولكم وفي عقول البشر شمال النهر، ليفرقوا بينكم ويضعفوا الجميع ثم يخضعوكم كما أخضعوهم. قال فالون: لكنهم لم يخضعوا الغيلان. أجاب لونر: لأنكم أقوياء، لكن مع قلة الغذاء والصيد ستضعفون، وعندها سترضخون للكهنة. ساد الصمت، ثم قال لونر: على أي حال لم آتي بالكلام فقط، بل باقتراح. رفع فالون نظره باهتمام. قال لونر: قابلنا كيرما أميرة الغيلان الهجينة. ثم قص عليه ما حدث بإيجاز، ثم قال: أستطيع أن أجد صيغة اتفاق بينكم وبين نورغالد، فالمنطقة هناك الصيد فيها وافر. شرد فالون ثم قال: هل أنت جاد؟ أجابه: وما المشكلة؟ ثم أضاف: تخيل، حيوانات بهذا الحجم تكفي كل احتياجاتكم. ثم رفع إصبعه وقال: لكن بشروط. قال فالون: وما هي الشروط؟ قال لونر: أولا، تأخذون بعض الحيوانات وتربونها عندكم، تنشئون مزارع فتصبحون منتجين. ثم تابع: ثانيا، تشكل فرق صيد خاصة مهمتها الإمساك بالحيوانات دون قتلها لتربى. ثم أضاف: وتكون هذه الفرق مشتركة بين القبائل. قال فالون: وتوزيع الطرائد بالتساوي؟ هز لونر رأسه: لا، هذا ظلم. هناك فرق في الحجم، أي فرق في الاحتياجات. ثم قال بوضوح: نقسم الطرائد إلى 5 حصص، أنتم حصة واحدة، الجبليون حصتان، والغيلان الهجينة 3 حصص، فهم الأكبر حجما والأكثر عددا. ثم صمت لحظة وقال: هذا بخصوص الثروة الحيوانية. رفع عينيه وثبتهما في فالون وقال: والآن دعونا نتحدث عن الثروة النباتية. دار نقاش طويل بين لونر وفالون، وكان واضحا إعجاب فالون بأفكار لونر وعمق نظرته. وخلال الحديث روى له لونر قصته كاملة وسبب قدومه، وطلب منه المساعدة في أمر ما. بعد ذلك قضى هو وغلوريا ليلة كاملة في المدينة، يتجولان برفقة الأميرين، يختلطان بالناس ويتعرفان عليهم عن قرب. ومع مرور الوقت بدأت الألفة تنمو شيئا فشيئا. كانت بذرة زرعها لونر ليعتاد الغيلان على وجود البشر بينهم، لكن تلك البذرة لم تكن سوى غلوريا، فبلطفها وبساطتها وروحها النقية كانت تتسلل إلى قلوب كل من يراها. وقد لاحظ لونر بحسه النجمي هذا التأثير العجيب، إذ بدت له ألطف من نسيم عليل. وفي صباح اليوم التالي وقف فالون وسيفا عند بوابة المدينة لتوديعهما. قال فالون للونر: أنتظر عودتك. فأجابه لونر بثقة: بكل تأكيد. ثم التفتت سيفا إلى غلوريا وقالت: أبقي هنا، لا حاجة لذهابك. ابتسمت غلوريا وقالت: لا،
لقد وعدت كيرما بزيارتها وسأعود لاحقا. ثم غادرا المدينة ترافقهما مجموعة من الغيلان القمرية لتوصلهما إلى حدود جبال الغيلان الهجينة. وحين بلغا تلك الديار عاد الغيلان القمريون أدراجهم، بينما واصل لونر وغلوريا طريقهما نحو مدينة الغيلان الهجينة. وبعد مسير وصلا إلى الممر المؤدي إليها، وهناك كان في انتظارهما غولان ضخمان، لكن هذه المرة لم يكن الاستقبال كما حدث في جبال القمر، فما إن وقعت أعين الغولين عليهما حتى نهضا وقالا باحترام: أهلا بكما، الأمير والأميرة بانتظاركما. ثم انحنيا وأضافا: اصعدا على كتفينا فالطريق وعر. قال لونر: لا حاجة لذلك. فأجابه الغول: هذه أوامر كيرما وأتمنى ألا ترفضها، سنعاقب إن لم ننفذها. تنهد لونر وقال: حسنا. فصعد هو وغلوريا على كتفيهما وانطلقا. كانت الصخور من حولهم هائلة والجبال شاهقة بشكل يفوق الوصف، حتى بلغ مدينة الغيلان الهجينة، وهناك بدت الضخامة في أقصى تجلياتها، مدينة لا يستطيع نظر البشر أن يحيط بارتفاع أسوارها. وهنا فقط يدرك المرء الفارق الحقيقي بين البشر والغيلان. دخلا المدينة وسرعان ما تجمهر الناس يتطلعون بدهشة لرؤية بشريين يطآن أرضهما. كانت المدينة مهيئة لاستقبالهما بأمر من كيرما. تعالت الهتافات: أهلا بكما في مدينتنا، شكرا لإنقاذكما أميرتنا. هل صحيح أنكم ستساعدوننا في حل مشكلة الصيد؟ ومن بين الحشود كانت هناك غولة ضخمة تحمل طفلها، وكان رغم صغره أكبر من لونر. يبتسم ويقول ببراءة: انظري يا أمي، إنهم الأقزام الذين كانت جدتي تحكي لي عنهم قبل النوم. أما لونر وغلوريا فكانا يبادلان الجميع الابتسامات ويلوحان بأيديهما حتى وصلا القصر، حيث وقف عند بوابته غولان شامخان بديا في عيني لونر كجبلين قائمين، إنهما كيرما وشقيقها مولدر ملك الغيلان الهجينة، وثاني أضخم من عرفه العالم حتى الآن بعد نورغالد. وقف مولدر عند مدخل القصر شامخا كجبل حي، عيناه تدرسان لونر بتمعن وكأنه يزن روحه لا جسده. قال بصوت عميق يهز الهواء من حوله: إذن هذا هو البشري الذي جعل أختي مدينة له بحياتها، والذي تجرأ ودخل جبال الهلاك وعاد حيا. ابتسم لونر ابتسامة خفيفة وقال: ليس التجرؤ هو ما أعادني حيا، بل حسن الاختيار. ارتفع حاجب مولدر قليلا وقال: وهل كان الهروب أم الوقوف هو خيارك؟ قبل أن يجيب لونر تقدمت كيرما خطوة وقالت بحزم: كان الوقوف والقتال يا مولدر، ولولا تدخله لما كنت هنا الآن. ساد صمت ثقيل للحظة، ثم انحنى مولدر انحناءة خفيفة، وهو تصرف لم يره أحد من قبل. إذن أنت ضيفي، لا أسير ولا دخيل. ثم أشار بيده الضخمة نحو القصر: ادخل، ولكن اعلم ضيافتي لا تعني ثقتي. دخل لونر وغلوريا بينما كانت أعين الغيلان تلاحقهما، بعضها فضولي، بعضها ممتن، وبعضها حاقد. داخل القصر كان كل شيء أضخم مما رأوه من قبل، أعمدة كأنها جذوع جبال، وسقف يكاد يختفي في الظلام. قال مولدر وهو يجلس على عرشه: سمعت أنك تحمل أفكارا لا سيفا فقط. رد لونر: وأنت
تحمل مملكة لا قوة فقط. ابتسم مولدر ابتسامة خفيفة وقال: أعجبني جوابك، تكلم. تقدم لونر خطوة وقال: أنتم تجوعون والقمريون يجوعون، وحتى الوحوش في جبال الهلاك تقاتل على البقاء. المشكلة ليست في الأرض بل في الطريقة. ضرب مولدر ذراع عرشه وقال: تكلم بوضوح. قال لونر بثبات: أنا لا أقدم عرض صيد بل عرض بقاء. تحالف بينكم جميعا لكن بشروط. ضاقت عينا مولدر وقال: تحالف بين الغيلان؟ ومن يقوده؟ نظر لونر إليه مباشرة وقال: أنت إن كنت تستحق. ساد الصمت، ثم دوى ضحك عميق في الغابة: إما أنك شجاع أو أحمق، وفي كلتا الحالتين أريد أن أسمع البقية. قال لونر: سأحاول إيجاد حل لمشكلة الغذاء التي تعانون منها، لكن البداية لا تكون بالغذاء بل بالاستقرار، ولا استقرار دون تحالفات وتفاهم بينكم. ثم تابع: بالنسبة للغيلان القمريين فقد أبدوا موافقة مبدئية على التحالف معكم، لكن لديهم تحفظات تجاه الجبليين. أما أنتم فكما فهمت لا مشكلة لديكم مع أحد. ضيق مولدر عينيه قليلا وقال: لأنهم يهابوننا. ثم أضاف: عموما ما تطلبه تحالف بين قبائل الغيلان ليس مستحيلا. نعم، حاليا نحن في هدنة عامة باستثناء بعض المناوشات بين الجبليين والقمريين. قال لونر: وماذا عن البشر؟ تغيرت ملامح مولدر ونظر إليه بحدة: وما شأن البشر؟ لم نحتك بهم يوما. أجابه لونر بهدوء: مشكلتكم الغذائية ليست بسبب الصيد فقط، هناك سبب أعظم وهو الزراعة. أنتم لا تزرعون بل لا تعرفون الزراعة أصلا. قال مولدر: نزرع بعض الأمور البسيطة، لكن طبيعة المنطقة جبلية ولا تصلح للزراعة. هز لونر رأسه وقال: لا توجد أرض لا تصلح للزراعة، المسألة تحتاج إلى خبرة فقط، وصدقني إن نجحتم في الزراعة ستستغنون عن الصيد. سأله مولدر: وما علاقة البشر بكل هذا؟ فأجابه لونر: لأنكم بشكل غير مباشر كنتم سببا في خضوعهم لعدوكم وعدوهم. أنتم لا تعلمون بعد من هو عدوكم الحقيقي. ثم بدأ لونر يشرح له ما سبق أن شرحه للقمريين، يسرد ويحلل ويكشف، فأثار فضول مولدر حينا وصدمه بحقائق أخرى حينا آخر. وبعد أن انتهى النقاش قال مولدر: حسنا يا لونر، أعطيك موافقة المبدئية، لكن يبقى الجبليون وهنا تكمن المشكلة. قال لونر: سأتوجه إليهم الآن وأرى ما يمكن فعله. فقال مولدر بسرعة: لا. ثم تابع بنبرة حاسمة: استضافك القمريون ليلة، وأنا لن أرضى بأقل من ليلتين. قال لونر: يمكننا تأجيل ذلك إلى وقت لاحق. لكن مولدر ابتسم ونظر إلى كيرما، فضحكت كيرما وقالت: أعتذر منك يا لونر، لكن الأمر غير قابل للنقاش. ثم أضافت: حين يقول مولدر أمرا لا يتراجع عنه. وبالفعل بقي لونر وغلوريا ليلتين في ديار الغيلان الهجينة. خلال تلك الفترة تعرف لونر على معظم قادتهم، واحتك بالناس عن قرب، يراقبهم ويستمع إليهم ويغوص في تفاصيل حياتهم. أما غلوريا فقد سلبت قلوب الجميع بلطفها وعفويتها في ظل فضول كبير لرؤية البشر، أو كما يسمونهم الأقزام. وهكذا تمكن لونر من توطيد علاقته مع قبيلتين من قبائل الغيلان، لكن بقيت القبيلة الأصعب الأكثر همجية، وهنا كانت تكمن المشكلة، وتحديدا مع شقيق ملكهم. وبعد يومين حان وقت الرحيل.
وقف لونر يستعد لمغادرة المملكة، وفي تلك اللحظة طلبت كيرما من غلوريا أن تبقى، وقالت لها بقلق: ذهابك معه خطر عليك، فالوضع هناك مختلف. لكن غلوريا أصرت وقالت بثبات: لن أترك لونر وحده في مهمته. تنهدت كيرما قليلا ثم قالت: إذن سأرافقكما لنوصلكما إلى هناك. إن ذهبتما وحدكما دون حماية ستقتلان. وبالفعل انطلقت كيرما يرافقها عدد من الغيلان الهجين مع لونر وغلوريا، متجهين نحو القبيلة الأخيرة، قبيلة غيلان الجبال، في مكان ما على ضفة نهر القمر، وتحديدا على الضفة الشمالية تحت ضوء الليل الساطع. وقف الكاهن زرخ تحيط به بعض المخلوقات، بينما كان أمامه غول ضخم لا يرى منه سوى ساقيه لشدة هوله. قال الغول بصوت غليظ: جلبت لك المعلومة التي تريدها. هناك بشرية بالمواصفات التي سألت عنها، وهي الآن مع الغول نورغالد. لم أرها بنفسي، لكن بعض الغيلان شاهدوها ثم تابعا. والآن سأدخل جبالكم لأصطاد، وبعدها نبرم اتفاقنا يسمح لنا في الصيد في أراضيكم. رد زارخ ببرود: عليك أن تختطفها وتأتي بها إلينا. ضحك الغول بسخرية وقال: ومن الأحمق الذي يجرؤ على دخول جبال الهلاك غير ذلك المجنون نورغالد؟ حتى إن لم تقتلنا وحوش تلك الجبال فسيقتلنا هو. ثم أضاف بحدة: اتفاقنا كان واضحا، أن أخبرك بمكانها فقط. قال زرخ دون أن تتغير ملامحه: لا تقلق، لدي من سيتكفل بهذا الأمر. ثم أردف بنبرة واثقة: بل من سيجلبها وينتزع رأس نورغالد أيضا. وتوقف لحظة قبل أن يقول: وأكاد أجزم أنه الوحيد القادر على فعل ذلك. وإلى هنا تنتهي أحداث هذا الفصل، لنعلم في الفصل القادم ما الذي سيجري من أحداث.